السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم طيبين وبألف خير. حبايب أم محمود، ربنا يديمكم نعمة في حياتك بره مصر وجوه مصر. الله على الجمال. أيوة، الزبدة وصل بأرخص الأسعار. هنعمل كل وندمر. بصوا، هندمر كل الأسعار بأرخص بصوا زي ما بيقولوا كده، حاجة كده دمار ومحلال. ولا أحسن ولا أجمل ولا أروع. حط اللايك والشير وسبسكرايب لمطبخ أم محمود والتعليق الجميل. أيوة، أم محمود اللي ما بتأثرش. مش عايزاكم تأثروا معايا. شايفين المخلل؟ شايفين الليمون؟ هو لسه عاملاه حالا اهو، بس يهون عليكي تاكلي منه. انا عارفه ان انت هتقومي تجيبي وتعمل. رخيص في السوق يا جماعه ومال الدنيا بحالها. بسم الله ما شاء الله. قنواتنا محتواها هادف، تستاهل اللايك والشير، ما بنعملش اي حاجه. طب احنا لو عملنا، ايه رايكم يا جماعه لو انا عملت قناه نقد؟ ايه رايكم؟ واخدين بالكم؟ شوفوا شوروا عليا. بس انا بحب الطبخ، بس انا بقول لكم ان هون احسن بالنسبه لي. اللي هيشوفني ويبقى معايا يقول لي ايه رايكم. هنا شوف انا عملته وبقلب وبحط وبشيل فيه شويه ليمون. هتشربوا الميه بتاعتهم شرب كده. هنا هنسلق الزيتون الليمون لمده يعني 8 دقايق، لمدة 8 دقايق. طب ازاي يا ام محمود انا هعرف ان هو استوى او ما استواش؟ ما كانش حبيب قلبي لسه جاب لي الرينج لايت، فجابه لي بقى خلاص الحمد لله. ما عدتش بصور بايده وبعمل بحط الخله فيه او الشوكه. طالما دخلت بسهوله كده خلاص على كده تمام كده. هنا هغير له بعد ما عملت له، هغير له كام يوم، يومين 2 أو 3 ايام. اغير له الميه يومين، مرتين في اليوم، مره الصبح ومره اخر النهار، مره الصبح ومره اخر النهار. تمام كده. ده الصح. اللي هيقول لك لا ويفتكس لك ويقول لك شوف بحطها ازاي بعد غير 3 ايام بردك، يقول لك لا اعمليه النهارده وحطيه، اكيد هيبقى مر ومش هيتاكل ومش هيبقى طعمه حلو. انا اللي بقول لكم، انا مش صغيره عشان اقدم لكم اي حاجه. هنا معانا جميع انواع الفلافل اللي انتوا تحبوها، احمر واخضر واصفر وابيض وكل الفلافل. هنا هنعمل ايه في الفلافل دي؟ بعد ما نضفناها هنضربها في الخلاط. اللي هو الحراق مش هنضربه. لو انت مش عايزه حراق استبعدي الحراق وخليكي في الفلفل الرومي بس. هنا هنحط ملح. انا بحب المخلل يا جماعه بالملح الرشيدي، الملح البحاري. لو هحط من الرشيدي هحط 4، لو هحط من ناعم هحط 5. وانا بحب بالبيضه، بس انا باجتهادي وعيني كده عشان الحاجه دي بعملها بضربه واخليه حرش كده، ما بنعموش قوي عشان يبقى حلو في المخلل زي ما انتوا شفتوه في اول الفيديو. هنكبه عليه كده. انا حطيت الملح وكل حياتي يعني بمعنى اصح بشويه ميه، بس هخلله بميه الليمون بتاعه. ام محمود هيبقى عامل ايه؟ هيبقى عسل زيكم كده. كمان واحده 3 على السنه الحبايب كلهم. واخدين بالكم كده؟ حطينا، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. هنا لون زعفران، حابه تحطيه ما تحطيش، اللي هي بودره الزعفران بتوديه لونه في حته تانية. دول شويه كزبره يا جماعه من ام محمود. حابه تحطي توم بردك حطي، بيخلي ريحته ولا اجمل ولا اروع. تمام كده. ربنا يخليكم ليا، ما تحرمش منكم. احلى عيله واحلى اخوات. ما تنسونيش من اللايك والشير والتعليق وتشير لعيلتك واصحابك وتفر في القناه وتتفرجي عليها. حطينا في الاخر فلفل اخضر هيديله ريحه وطعم جميل. ونعبي. وهنا ميه الليمون اللي احنا سلقنا بيها. ميه الليمون انا عملت لكم بيها البريل. خلوا بالكم البريل نزل لكم على الشورت وهينزل لكم على اللونج، على القناه الكبيره وعلى الشورت الصغير. تمام كده. وهنعبي. وكل سنه وانتم طيبين. عندك مخللك طب عليك ضيف، انت هتدي شويه لبنتك، هتدي شويه لاختك، هتدي شويه لجارتك، ايا كان بقى هيبقى عندك الخير كله برخيص مش بغالي. تمام. الف هنا وشفا. دمتم في حفظ الله ورعايته وامنه، واللي جاي احسن. انتظروني.